السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الفريلانسر. النهارده في الفيديو ده هناخدكم رحله خطوه بخطوه واحنا بنتعامل مع عميل على منصه خمسات، من اول ما العميل بعت لي رساله على منصه خمسات على احد الخدمات اللي انا بقدمها على المنصه لحد تسليم الشغل ولحد ما العميل كتب لي تقييم كويس. يلا بينا نخش على المنصه ونشوف التفاصيل. العميل كان بعت لي رسالة من فترة، كان عنده مقطع فيديو انترو وعاوز يظبط فيه شوية حاجات، وكمان كان عنده شعار او لوجو محتاج يظبط فيه شوية حاجات. رديت عليه وطلبت منه يبعت لي الفيديو علشان ابص عليه. بعت لي التفاصيل الكاملة بتاعته، ولغة العميل كانت مهذبة وجميلة بصراحة، ودي خلتني حريص ان انا اخدمه بشكل جيد بصراحة. العميل رد عليا وبعت لي التفاصيل اللي هو محتاجها بالظبط. هو بعت لي لوجو، اللوجو كان جودته سيئة شوية. خلينا برضو نبص على شكل اللوجو اللي هو كان باعته لنا في الأول. ده شكل الشعار اللي العميل كان طالبه إن احنا نعدل الجودة بتاعته. خلينا نشوف اللوجو بعد تعديل الجودة. حولنا له الجودة من كده لكده. بعد كده كان عاوز يضيف شوية تأثيرات على الشعار. خلينا نفتح الشعار الجديد. ده كان الشعار الجديد. كان عاوز يحط نور في العينين، وعاوز يحط اضاءات على الشيلد او الدرع اللي ورا، وكمان عاوز يغير لون الكتابة من الاسود للاصفر. عملناها له بشكل ظريف وبشكل يناسب مجال الجيمنج، مع شوية اضاءات تحت وفوق الكلمة بشكل معين. وكان حابب يضيف زي شوية شعر ابيض على اللحية بتاعت الشخصية نفسها. الحمد لله عملنا له كل الحاجات دي بشكل ناجح وعجبت العميل. قبل الحاجات دي طبعا ما نفذها كنا اتكلمنا مع العميل بخصوص المطلوب. طبعا انا بعت له هنا رسالة اكدت عليه الحاجات اللي هو بعتها لي عشان اعرفه ان انا فهمتها بشكل كويس ولا لا. تمام، لان من تاكيدي دوت لو انا فهمت حاجه غلط اكيد هذكرها هنا وهو المفروض هيصححها لي. المهم بعد ما اكدت عليه الحاجات اللي هو محتاجها، هو اكد على كلامي وقال لي تمام كل حاجه تمام، وبعت لي شويه تفاصيل خاصه بالانترو اللي هو عاوز يعمله وازاي عاوز يبدا شكل الانترو بتاعه. المهم خلصنا كل التفاصيل اللي العميل محتاجها واكدت عليه واتفقنا على الافكار اللي هنشتغل عليها، وجينا بخصوص السعر. العميل طبعا طالب ان احنا نحط اللمسات بتاعتنا والتاتش بتاعنا في الشغل، وبخصوص السعر طلب ان انا مرفعش عليه السعر. المهم رديت عليه وقلت له خلي عنك خالص، عيوني وشوف الميزانية المناسبة ليك، وعيوني ما بتأخر عنك يعني. العميل بصراحة كان لطيف وودود، وده يخليني اعمل له الحاجة بشكل كويس، وحتى السعر بالنسبة لي مش هتفرق كتير. رد عليا وقال لي اسلوبك بيحرجني. تسلم والله. الشغل طبعا هو مش عارف الشغل بيتقدر ازاي، وبيقول لي ان الميزانية بتاعته محدودة وكده يعني. المهم قلت له ان الشغل بصراحة بيناسبه $15. العميل كان مناسب معاه، بالنسبة له السعر كويس للدرجة اللي هو قال لي ان هو يديني $15، وان الشغل لو طلع احسن من المتوقع هيديني $5 كمان على الاسلوب الحلو. المهم تمام اتفقنا. طبعا العميل لسه جديد بيسأل على طريقة الدفع. طريقة الدفع على المنصة طبعا بيخش على الخدمة ومن تحت أسفل الخدمة خالص بيعمل شراء للخدمة أو إضافة الخدمة للسلة، وبيكمل وسيلة الدفع في صفحة الطلب، ولو هيختار حاجة من تطويرات الخدمة. المهم طبعا هو هنا سألني عن حتة مهمة جدا. العميل هنا مش عارف يا جماعة. لازم طبعا تكون مهني مع العميل، وتكون صريح معاه، وتكون اخلاقي مع العميل. طبعا بيقول ان الموقع بياخد $10 عمولة. هو طبعا هنا في غلطة. الموقع تقريبا نسبته $1 او $2 من سعر الخدمة. اللي انا فهمته ان هو ما خدش باله ان الخدمة نفسها $10. سعر الخدمة الاساسية اللي انا بقدمها هنا في الانترو لقنوات الجيمنج $10، وفي تطويرات تحت هو بيختار منها. هو اختار من تحت التطويرات على طول 15 و10. سوري، اختار من تحت على طول 15 اللي هو تطوير من تطويرات الخدمة $15 مع الخدمة الأساسية اللي هي $10، فبالتالي طلع له في السلة $25. المهم أنا وضحت له إن الموقع طبعا ما بياخدش $10 نسبة ولا حاجة، وقلت له إن هو يختار بس من تطويرات الخدمة قيمة $5، لأن الخدمة الأساسية قيمتها $10، فبالتالي المجموع كله في النهاية هيبقى $15. المهم أول ما التفاصيل بالنسبة له بقت واضحة أكتر، دخل وطلب الخدمة. كان هو أستاذ عبد الله، كانت أول خدمة طلبها $15. بعد ما نفذت له الشغل بتاعه
وبعت له كل حاجة وعدلنا على قد ما نقدر. عجبه طبعا الاسم. قعدنا يعني نتناقش شوية في الألوان والإضاءات والحاجات دي ونعدل كذا مرة لحد ما ايه عجبه الشغل الحمد لله. وخلصت الانترو اللي هو كان طالبه تمام، وبرضه طلب شوية تعديلات على الانترو. كل ده بالنسبة لي بصدر رحب، عملت له التعديلات اللي هو عاوزها وبعت له النهاية، وفي الاخر خلصنا الشغل. ودي كانت نهاية الرسالة بتاعته. وبعت له طلب استلام من تحت. هنا طبعا تم تسليم الطلب. هنا لو انا لسه ما سلمتش الطلب كنت هتلاقي زرار باللون الاخضر كده ارسل طلب الاستلام، لازم ادوس عليه عشان العميل يروح له اشعار هنا كده ان انا كبائع بعت له اشعار انه يستلم الخدمة. بيخش على الخدمة ويقول ايه استلمت الخدمة من ايقونة برضو او زرار بيدوس عليها عشان بعد كده يظهر له صفحة التقييمات علشان يقيم الشغل بتاعي او الخدمة بتاعتي. بعد ما خلص طبعا تعال نشوف الريفيو اللي هو سابولي. كان هو استاذ عبد الله تمام. هو ساب لي طبعا تمام، هو ساب لي ريفيو كويس. هو كان استاذ عبد الله كتب لي انه تم الطلب مرة اخرى وخلص الطلب في اسرع وقت من المحدد. الف شكر ليك وعلى اخلاقك الطيبة وجودة. طبعا لازم ترد على العميل وتشكره هو كمان وتعرفه ان انت كنت سعيد بالعمل معاه وتدعي له طبعا بالتوفيق والنجاح. وبس دي كانت نهاية رحلتنا مع استاذ عبد الله على منصة خمسات. نسيت اقول لك طبعا انه بعد ما خلص الخدمة دي اللي هي $15 بعت لي تاني او اشترى خدمة تانية $10. هو كان اتفق معايا انه هيبعت لي $5 لو الشغل طبعا عجبه او طلع احسن من المتوقع. المهم الراجل كتر خيره طلب خدمة $10 مش $5. وطبعا بعت لي رسالة. شوف بيقول لي ايه، بيقول لي تم الدفع $10 مرة اخرى، $5 مثل ما اتفقنا على عملك الجميل، ولو $5 التانية تقدر تسوي لي فيها ايقونة المتابعة بشعار القناة اللي سويت لي شكرا يعني، ولو ما تقدر حلال عليك والف شكر يعني. العميل والله اكرم مما توقعت منه. المهم طبعا ما ينفعش هو يكون كده وانا بالنسبة لي اتكاسل واقول خلاص، لا لازم طبعا اديله انطباع ان انا افضل عشان يحب يتعامل معايا تاني. وحاجة مهنية واخلاقية اصلا. لو اي عميل او اي حد في الدنيا يقدم لك حاجة بسيطة انت بتكون حريص ان انت تقدم له اكتر من اللي هو قدمه لك.